انا مواطنه مغربيه، جيت مع بنتي المانية الجنسيه، باها الماني. جينا نهار الحد، بنتي بغات تمشي للبحر، دخلت انا وياها، خرجنا دخلنا للسوق ديال مارتيل، انا وبنتي والزوج ديالي. اول ما وصلنا للسوق بنتي ما كتعرفش، دخلنا كنتقداو من واحد السيد داير اللحيه. درت واحد اللحظة كندور كنلقى بنتي هازه القرعة نتاع العصير كتشرب منها، ما كاملاش ثواني صغيرة كنشوف الشعب بدا كيترمى علينا كيهضروا الجهاد الجهاد نغير المنكر. شوية كنشوف السيوفه، كنشوف الماس، كنشوف العصي، عباد الله كيجريو علينا بحال راه حنا في افغانستان. انا جبت البنت باش تعرف على المغرب، على الثقافة ديال المغرب، وفعلا الشعب المغربي عرف لبنتي الثقافة ديال المغرب باش مرة اخرى تشكرهم. مشينا للسلطات تما اللي كانوا واقفين، عباد الله تابعينا غيقتلونا. دخلنا للطوموبيل باش كنسدو علينا، باش كنستنجدوا بالناس، بالشرطة اللي كانت واقفة تما. للاسف الشرطة ما دارت حتى شي حاجة، بقاو واقفين حدانا. صيفطونا من بعد ما خرجنا من داك المأزق اللي كنا به، وصلنا عند الشرطة، عطيناهم الباسبورات ديالنا. البنت مخلوعه، وقفنا حدا البوليس. شنو قال لي البوليس؟ سيري تصور الباسبورات ديالنا انا وديالي وديال بنتي. قال لنا سيروا حتى مور الفطور ورجعوا عندي. رجعنا عند البوليس مور الفطور، بغينا نفتحوا المحضر ديالنا باش نوريوهم هذوك اللي تعداو علينا، ماشي واحد ماشي جوج ماشي ثلاثة، راه 20 30 واحد اللي كيجريو علينا. حنا كنا كيصحابنا الا مشينا عند البوليس راه غادي ياخذوا لنا الحق في الساعة الاولى. صيفطونا حتى لغدي رجعنا عند البوليس، صيفطونا لا باش نديروا شهادة طبية. مشينا للطبيب درنا لهم شهادة طبية، رجعنا عندهم، قال لك راه وصلت 3، دابا سيروا حتى لغدي واجي نفتحوا المحضر. خرجوا معنا البوليس، مشينا للسوق، داك السوق اللي دخلنا له ديال الناس، تعرفنا على بعض الاشخاص منهم تقريبا شي 5 ولا 6 ديال الناس. مشينا اليوم على اساس غادي يستدعيوهم يجيو كلهم، جابوا غير واحد. المهم انا تعرفت على واحد منهم، ودابا قدمنا شكاية وشكرا. انا بعدا كنشكر غير الصحافة اول. المهم انا كنشكر الصحافة اللي وقفوا معنا باش فتحوا هذا الموضوع، باش الشرطة خلاوها تخدم حتى هي وكيديروا الخدمة ديالهم. وانا مهما كان ما غاديش نسكت على الموضوع، ان شاء الله غادي نوصل لالمانيا غدا ان شاء الله. اول شيء غنعيط للسفاره، غادي نبلغهم بالموضوع. واخا راه عيطت لي واحد الصحفية وقالت لي هي من وزارة الداخلية وقلنا حتى هي راه خدامه في الموضوع. غنعيط غدا ان شاء الله للسفاره وغادي نخليهم يسمعوا بالموضوع باش تا هما يدخلوا، لان البنت مرعوبه هنا، خايفة ما عرفاش، ما كتقدرش تخرج. وحيت نوصل لالمانيا ان شاء الله حتى انا عندي الناس تما اللي كنعرفهم، عندي الاذاعات، عندي الصحافة، عندي كلشي. غادي ننشر هذا الموضوع باش توصل للناس، باش هاد الناس كاع اللي كيجيو للمغرب غادي يعرفوا راسهم فين كيجيو، وشكون هما السلطات، وشكون هما اللي كيوقفوا معاهم، وشنو كيطرا في المغرب، باش نفتحوا هذا الموضوع. اذا سمحتي، الشواهد الطبية شحال عطاوكم فيها؟ مشينا للطبيب درنا شواهد طبية. انا مضروبة في رجلي، مضروبة في يدي، مضروبة في الضلعه ديالي. البنت ديالي حتى هي مضروبة، خدات العصا. الزوج ديالي حتى هو مضروب، ولد اختو كان معنا مضروب، وفعلا مضروب ومسرق له التليفون ديالو، لان كان تيصور داك التليفون ديالو اللي كان تيصور سرقوه له باش ما تطلعش الحقيقة. هاد السلطات هنا ما كيبغيوش الحقيقة تطلع، حيدوه له باش ينفيوها. الطبيب عطاني انا 15 يوم، بنتي عطاها 6 ايام اللي هي مضروبة ومرعوبه، و normalement خصهم يشوفوا لها دكتور نفساني باش هي تخرج من هذه الحالة. الزوج ديالي تا هو عطاوه 15 يوم، والبنت والدري الاخر تا هما مضروبين معاهم عطاوهم 6 ايام 6 ايام. يعني موضوع الضرب كان بصح ضربوكم؟ ضربونا ماشي ضربونا، تعداو علينا، قتلونا. حنا شفنا الموت بعينينا. ديك اللحظة اللي انا كنت فيها، انا مراة normalement ما خصهاش طاكي الماس وطاكي الجناوه وطاكي les parasols كيجيو عليها. البنت اللي برانيه ما كتعرف، جاية باش تعرف المغرب، اول مرة عرفت المغرب، les parasols كيطيحوا عليها وبجناوه مهزوزين. بنتي ما عمرها ما كتعرف شنو هو الموس بونقشه حتى ولا كتعرفوا عند المغاربة. حنا في الدار عندنا موي صغير باش كناكلو باش كنشربو وباش كنقطعوا الماكلة ديالنا. ولات بنتي كتشوف الماس كيضربوا بهم الناس، كيتعطاو الماس فوق الطوموبيل. شتي الجاج ديال الطوموبيل هكا كيتضرب به بالموس. حيدوا لنا l'antenne ديال الطوموبيل، البصمات ديال اللي ضربونا باقي في الطوموبيل مرسومين. تضربنا. انا الصراحة انا وبنتي شفنا الرعب. هذا راه كان طايح، الزوج ديالي راه كان طايح في الارض، هو انا اللي كنت كنطاكي انا وبنتي وهي اللي واقفة، راه شفنا، راه العجب اللي شفنا. كيعيطوا للناس، كيعيطوا الجهاد، والله من هذا منكر الجهاد. شنو شفتو اخويا؟ شنو شفتو؟ شفتو بنت شربات الماء، شربات جغمه ديال العصير. اللي شرب جغمه ديال العصير في المغرب يطرى له هادشي، مع العلم ان البنت ماشي مسلمة، مسيحية، باها مسيحي، باها الماني اصلي، ماشي زعما تنقولوا نص نص.